السلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ربي يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم اللوبيا الكارمه، اللوبيا اليابسه. انا هنا راه رقدتها ليله كامله. عندي هنا تقريبا، المهم كل واحد على حسب الافراد العائله اللي عنده. غناخذها وغنديرها في كوكوط هنايا، غنديرها تسلق واحد نص، المهم طيب واحد نص طيبه. ندير لها واحد شويه د الملحه صافي، وغنسد عليها. هي انا بعد ما تسلقات نص سلقه، ها شتي كنخليوهاش تذوب بزاف، نخليوها باقا شاده في راسها. انا غنخويها هنايا بالماء ديالو، ما غنخويش انا داك الماء، ما غنلوحوش. هنا عندي حبه ديال المطيشه كبيره نديرها عندي في العطريه. عندي شي ديال البزار، شي ديال السكنجبير، شويه د القرفه. انا ضروري، انا لاحظت انا في القطانيه انا كندير القرفه، كتواتم بزاف القرفه مع القطاني. عندك في الحريره وفي العدس وفي اللوبيا كتواتر القرفه. شويه تحميره، شويه قزبر يابس، خرقوم صافي. كندير واحد شويه ديال الملحه، كنحك هذيك الصوص ديال الثومه. كندير داك الكرفس، غنديرهم يتقلاو. كندير واحد شويه ديال الزيت الروميه، ورا القطاني كيبغيو شويه الزيت، بالزيت شويه. عندي واحد شي زيت بلديه صافي. صافي كنقليوها مزيان. دابا غنزيد واحد شويه ديال الربيع،
صافي دابا بعد ما تقلات كناخذ هذيك اللوبيا ديالي بالماء ديالها بكلشي لها غنديرها صافي وما غنسدش عليها، غنخليها هكا صافي تتشحر مزيان. صافي هنا ملي كتقرب طيب كندير واحد المعلقه ديال هنا ديال الكرافس، غير الوريقات وريقات صافي وكنطفي عليها.